هلا خلونا مثلا نتخيل انه نحن حاليا بعام 2073، يعني بعد 50 سنه من هلا، وقعد انت ورفيقك عم تسترجعوا الذكريات بعد ما اعتزل جميع اللاعبين يلي عم نحضرهم بهذا الوقت، ورحت قلت له لرفيقك معلم بتتذكر انيستا شيء؟ رح يقول لك ايه مو هذا انيستا تبع هدف الغداره على تشيلسي بدوري الابطال وهدف الفوز بنهائي مونديال 2010. رح تقول له ايه مزبوط، بس رح صعب لك اياها هالمره. بتتذكر معلم كان في لاعب من زمان الماني اسمه ماريو جوتزا؟ فغالبا هو رح يجاوبك يقول لك ايه طبعا في حدا ما بيعرفه يا زلمه، مو هذا اللي خلى ميسي يبكي بال 2014 اللي سجل هدف الفوز بنهائي كاس العالم واختفى؟ رح تقول له يا سلام عليك. طيب تتذكر لاعب اسمه هاري كين؟ رح يقول لك مو هذا اللي كان يلعب مع توتنهام؟ ايه صح متذكر اسمه، بس ذكرني شو كان عنده القاب. طبعا فهمتوا الفكره اللي بدي اوصلها؟ مثل ما بيقول عصام الشوالي الكره اهداف، وانا بقول الكره القاب. يعني لاعب مثل هاري كين يلي مسجل اكثر من 330 هدف بمسيرته، للاسف ولا واحد من هدول الاهداف له معنى او حتى جاب لقب فيه، بينما في عندك لاعبين عدد اهدافهم اقل بكثير من كين مثل ماريو جوتزا رح يضل العالم كله يتذكرهم حتى لو بعد 100 سنه. لذلك بلا طول سيره بفيديو اليوم رح احكي عن هاري كين وليش هاري كين ما حقق ولا رح يحقق ولا لقب بمسيرته، وابرز الحقائق يلي ما حدا بيعرفها عن هذا اللاعب، مثل القصه لما كان هاري كين يلعب مع الارسنال. كين كان يلعب مع ارسنال. طبعا اول شيء بالمقدمه انا قلت لكم اهداف هاري كين كانت على الفاضي وبلا معنى، مشان ما حدا يتهجم علي بالتعليقات من مشجعي توتنهام ومحبي محمد عدنان. هاري كين نفسه طلع بتصريح وقال بما معناه دائما بغمض عيوني وبتخيل حالي انا وعم ارفع لقب البريمير ليج، ومستعد اتخلى عن 100 هدف من اهدافي القادمه مقابل اني جرب هذا الشعور مره واحده بحياتي قبل ما اموت. طبعا بس المشكله انه وين صاحبنا بده يجرب هذا الشعور اذا توتنهام اخر لقب ربحته كان قبل 38 سنه، وكمان انجلترا اخر لقب فازوا فيه عام 1956. المهم ما علينا، خلونا نرجع هلا بقصه هاري كين للبدايه. لما بدا كين مسيرته بعمر الست سنوات مع نادي اسمه ريد جوي روفرز، وبعدها بسنتين راح هذا الشاب وانتقل لاكاديميه ارسنال وكان وقتها كابتن الفريق. بس لسبب مضحك وغريب بنفس الوقت ارسنال بعد عام واحد فقط بيرجعوا هاري كين لناديه الاساسي. قال ليش؟ قال لانه الصبي كان وزنه زايد وغير لائق للاعب كرة قدم، يعني الزلمه ابو طيبتين. مثل ما عم اقول لكم هاري كين يلي حاليا من اكثر المهاجمين تكاملا بعالم كرة القدم راح وتخلى عنه ارسنال لهيك سبب تافه، اللي هو مو كثير تافه بس ما انه كثير مقنع، وما صبروا عليه اكثر من سنه واحده. طبعا هذا الشيء اللي كان نقطه تحول بقصه هاري كين، هذا الصبي اللي وقتها تحطم نفسيا وبدا القلق والشك عنده وعند والده، اللي شعر بقلق كبير مثل بان كيمون بعد ضياع هي الفرصه الذهبيه لابنه، وقال وقت انه هي كانت فرصه العمر لهاري كين، و90% من الاطفال لو كانوا محل ابنه كانوا غالبا رح يفضلوا الموت على اضاعه فرصه مثل هي. ولكن مثل ما بتعرفوا الحياه مو بهي السهوله، فالعم ابو هاري ما توقف ابدا عن دعم ابنه، يلي راح وبعد ما رجع لنادي روفرز تألق شوي معهم، وبعدها انتقل لنادي واتفورد بعد 3 اشهر، وراح سجل معهم معلم هاري 17 هدف ب 11 مباراه فقط. طبعا انا بحكي لكم كل هذا ولسه الولد عمره 9 سنين. ولما كان كين عم يلعب مع واتفورد راح وواجه توتنهام بمباراه غيرت كل شيء، فتألق فيها كين واثار اعجاب فريق السبيرز يلي راحوا وقدموا له دعوه للانضمام لاكاديميه الفريق. وطبعا هون بلشت الامور يا معلم تصير اسهل، يعني ببساطه جميع افراد عائله هاري قال كين الكرماء يعني من مشجعي السبيرز، واضيف الى ذلك انه بيت هاري كان ما بيبعد عن ملعب توتنهام الا ابو 15 دقيقه. هلا هاري كين ببدايته مع توتنهام كان لاعب عادي جدا مثله مثل اي لاعب، وما كان ابدا النجم الاول بالفريق، وللاسف استمرت عنده مشاكل وزن لحتى حدثت طفره من النمو عنده، ووقتها تغير كل شيء. يعني غالبا الصبي كان عنده مشكله هرمونات. وبعام 2010 بيجي هاري وبينهي الموسم بتسجيل 18 هدف ب 22 مباراه. وطبعا بعد هذا التألق بيروح هاري بيوقع اول عقد بمسيرته الاحترافيه بعمر 16 سنة، وبالإضافة لأول ظهور له مع الفريق الأول. بس إدارة توتنهام الغريبة نوعا ما شافت إنه هذا لاعب واعد وعنده مستقبل بس ما عنده الخبرة الكافية، وقالت أخي ليش حتى إحنا نتعذب فيه، خلينا نبعته إعارة لكم نادي من هدول أندية الدوري الإنجليزي متذيلة الترتيب، خليه يلعب ويتطور معه، وبس يستوي على الآخر منزت السنارة ومنرجعه لعنا. وفعلا هذا يلي صار. هلا بالبداية تمت إعارة هاري كين لنادي اسمه لايتن أورينت، فبيروح المعلم كين وبيسجل معهم 5 أهداف خلال 900 دقيقة، يعني فينا نقول ابو 10 مباريات. بس للاسف هذا الرقم ما اقنع اداره السبيرز، لهيك قاموا باستعاده كين بعد 6 اشهر، بس مو للنادي، لا رجعوا بعتوا إعارة تانية لنادي اسمه ميل وول. هذا النادي بيلعب بدوري الدرجة الأولى أو الشامبيونشيب. فهون مرة تانية بيرجع القلق والشك عن صاحبنا لدرجة إنه صار يقول بينه وبين حاله إنه معقولة أنا ما بقى رح شم ريحة البريمير ليج ورح ضل طول عمري بأندية ما حدا بيعرفها. بس المهم هاري كين مع هذا النادي قضى موسم مميز جدا،
وقدر يسجل 9 أهداف في 27 مباراة، واصبح وقتها هاري كين معروف بانه البطل يلي انقذ ميلوول من الهبوط والبقاء في الشامبيونشيب، وصار وقتها افضل لاعب شاب بدوري الدرجة الاولى يلي هو الشامبيونشيب. هلا شايفين كل هاي الانجازات كمان ما اقنعت ادارة توتنهام، وراحوا رجعوا بعتوه اعارة ثانية لنادي نورتش سيتي، بس الحمد لله يعني على القليل هالمرة رح يلعب بالبريمير ليج، يعني هيك كان المفروض ولكن لسوء الحظ بعد مباريتين فقط بيتعرض هاري كين لإصابة بمشط القدم أبعدته عن الملاعب لشهرين، وبيرجع بعدها لنادي توتنهام. وبعدها ب20 يوم تماما يحذركم شو صار؟ أيوة تماما، تمت إعارة هاري كين من جديد، بس هالمرة إعارة حلوة لنادي الثعالب ليستر سيتي، بس مو ليستر سيتي القوي، لا، لأنه بهداك الوقت كان يلعب بدوري الدرجة الأولى، وتعاقدوا مع كين وقتها على أمل المساعدة بالتأهل للبريمير ليج. بس للأسف هاري كين مو بس فشل بمساعدة ليستر سيتي على التأهل، لا وكمان فشل بإثبات نفسه كأساسي، لدرجة أنه ما شارك مع الفريق غير ب 650 دقيقة، وهذا كله خلال 6 أشهر قضاها مع الفريق. وبيطلع هاري وقته بيقول لحاله إذا أنا ما عم بقدر ألعب بالشامبيونشيب كيف رح أقدر ألعب ونافس بالبريمير ليج؟ فطبعا هاري كين وقتها كان بأعلى مراحل الإحباط والشك، حتى أنه صرح كمان بأنه كان يشك كتير بحاله وما كان يشوف حاله مهاجم حقيقي. لحتى عام 2013 بينجح معلم هاري كين بالقيام بتغيير جذري بعد مشاهدة فيلم وثائقي للاعب كرة القدم الأمريكية توم برادي، وبيروح وبيقرر يعمل مثله على أرض الواقع. وبيقول هاري أنا رح واجه مشاكلي بنفسي وأنا ما رح استسلم أبدا، وهالمرة إذا بيطلبوا مني توتنهام إني أروح إعارة رح أرفض ورح ضل بتوتنهام حتى لو إني بدي ضل طول الموسم ألعب كاحتياطي. وكانت نقطة الانطلاق الحقيقية لهذا اللاعب هي مباراة بنفيكا لما راح ونزل بديل وصنع هدفين بظرف دقيقتين فقط، وبعدها لعب بالدوري بشكل أساسي ب3 مباريات متتالية. والمعلم طبعا نجح بالتسجيل بمباريات الثلاثة. طبعا هذا الشيء اللي أثار إعجاب المدرب الجديد للفريق الأرجنتيني بوتشيتشينو، اللي قال أوكي أنا رح أقرر المراهنة عليه. والحمد لله كان صاحبنا كين قد الرهان، وقدر يسجل 15 هدف بأول 26 مباراة، كل هذا بأداء فوق الممتاز. وأضف عليه أنه سجل هدفين وأسيست ضد تشيلسي، وهدفين بمرمى الأرسنال، وهدف وأسيست ضد ليفربول، وهاتريك ضد ليستر سيتي. طبعا كله هذا الشيء الحلو إلا أنه فشل بالتسجيل أمام تشيلسي بنهائي كأس الرابطة الإنجليزية، وهون كان هذا أول لقب بيخسره هاري كين. بس طبعا بين كل هاي الإخفاقات تم اختيار هاري كين كأفضل لاعب شاب بالبريمير ليج بعام 2015، وطبيعي إنه يتم استدعائه لعدة مباريات مع منتخب الأسود الثلاثة. بس لما بلش الموسم التالي ومرق أكثر من 13 مباراة صاحبنا ما قدر يسجل غير هدف واحد فقط بهدول المباريات، ولكن الوضع تغير 180 درجة ببقية المباريات، وأنهى هاري كين الموسم بصدارة الهدافين برصيد 25 هدف، وبيقدر يخطف جائزة الحذاء الذهبي الإنجليزي من إغويرو. بالإضافة إلى احتلال توتنهام المركز الثالث بالدوري، وهو نفس الموسم يلي فاز فيه مثل ما بتتذكروا ليستر سيتي بلقب الدوري الإنجليزي، وكان المركز الثالث هو أفضل إنجاز لهاري كين وفريقه بهداك الوقت. انتوا بس متخيلين إنه لو هاري كين بدأ الموسم بقوة وسجل له يعني فين نقول أبو 5-6 جوال بأول كام مباراة، كان احتمال كتير كبير إنه يحقق السبيرز لقب الدوري الإنجليزي. بس حظاته قلال لهالصبي. هلا بعيدا عن أجواء الدوري الإنجليزي، وبنفس الفترة هاري كين كان عنده سجل محترم من الأهداف مع المنتخب الإنجليزي، طبعا بالمباريات الودية وبتصفيات يورو 2016. وطبعا كلنا كنا ناطرين إنه نشوفه شو رح يعمل الأمير هاري باليورو، بس برضه كلنا شفنا شو عمل باليورو. أيوة تماما مثل ما حذرتوا، ما عمل ولا شيء وما نجح بالتسجيل أبدا. بس بالموسم التالي موسم 2016 2017 أخيرا الحمد لله رح نشوف هاري كين عم يلعب بدوري الأبطال. ولكن هالزلمة حظاته قلال، تكرر نفس سيناريو الإصابة يلي تعرض لها مع نورتش سيتي، وغاب عن الملاعب لأكثر من 3 أشهر. بس بعد هاي الإصابة رجع هاري كين بقوة وبدأ بتسجيل الأهداف بمعدل كبير جدا، وقاد توتنهام لتحقيق المركز الثاني بالدوري خلف تشيلسي. وهاري طبعا فاجأ الجميع لما سجل 7 أهداف بآخر مباريتين بالدوري ليرجع يسرق الحذاء الذهبي الإنجليزي، بس هالمرة من لوكاكو. ومع نهاية عام 2017 بيقدر هاري كين إنه يتفوق على ميسي ورونالدو، وكان أفضل هداف بالعالم برصيد 56 هدف، وأصبح أول لاعب بيسجل 6 هاتريكات بسنة واحدة في الدوري الإنجليزي. طبعا هذا الشيء كانت ذروة مسيرة هاري كين، بس كان ناقصه شغلة واحدة مثل ما بتعرفوا، انه يربح له شي بطولة، يعني انه بس بطولة واحدة انه يستر نفسه فيها ويسكت المشككين والشامتين. وطبعا بالموسم التالي كان عند هاري كين فرصة تانية ليصنع التاريخ، لما كان على بعد 7 أهداف فقط من تحقيق الرقم القياسي المسجل بالدوري الإنجليزي بموسم واحد. والكل وقتها قال انه مباريتين 3 بالكتير وهاري هيحطم هذا الرقم. يحذركم شو صار؟ لا ابدا ما قدر.
تعالوا احكي لكم شو صار. كان وقتها باقي 4 أشهر لنهاية الموسم، فهاري بيقدر يسجل فقط 6 أهداف، يعني كان باقي له بس هدف واحد وكان رح يسجل بالتاريخ. ومو بس هيك، بغض النظر عن إهدار هاري كين لفرصة تحطيم الرقم القياسي، كين كمان أهدر فرصة الحصول على الحذاء الذهبي الإنجليزي للمرة الثالثة على التوالي، يلي وقتها تخلى عنه لصالح الفرعون المصري محمد صلاح، أبو مكة اللي بدوره بيحطم الرقم القياسي اللي كان المفروض إنه يحطمه هاري كين. وطبعا لزيادة الطين بلة، هاري كين فشل بالتسجيل بمباراة نصف نهائي كأس الاتحاد الإنجليزي، ووقتها خسرت توتنهام من مانشستر يونايتد. طبعا هلا خلونا نترك توتنهام على جنب ونروح نرجع للمنتخب الإنجليزي. هلا هاري كين مثل ما بتعرفوا شارك مع إنجلترا بمونديال 2018، بس على الرغم من حصوله على جائزة هداف البطولة إلا أنه ما كانت بمثابة إنجاز كبير، لأنه بينه وبينكم 4 أهداف من الأهداف ال6 اللي سجلها كانت من ضربات رونالدو، ضربات جزاء، والهدفين الباقيين كانوا بمرمى تونس يلي فينا نقول كانت منتخب متواضع. وفوق كل هاد أهدر فرصة سهلة جدا للتسجيل مباراة نصف النهائي مع كرواتيا، بعد للأسف ما تصرف بشكل أناني وسدد كرة ضعيفة جدا، يعني كان وقتها فيه بس ينفخ على الطابة أو يمررها لرحيم ستيرلينج، يلي لو سجلها رحيم وقتها كانت تأهلت إنجلترا للنهائي. هلا خلونا ننتقل لموسم 2018-2019. هلا بهذا الموسم توتنهام قدم أداء ممتاز جدا، ووصل الفريق لنهائي كأس الرابطة الإنجليزية وكمان لنهائي دوري أبطال أوروبا. ايوه، ومثل ما حذرتوا خسروا بالنهائيين. هلا هي عادي ممكن تصير بأحسن الأندية، بس خلونا نحكي على دور كين بهي النهائيين، يلي كمان بهذا الموسم غاب للإصابة لمدة شهرين قبل نهائي الشامبيونز ليج. يعني فينا نقول توتنهام من دون هاري كين نجحت بإقصاء أندية مثل بروسيا دورتموند ومان سيتي وأياكس، ولكن بعد عودة هاري كين بالوقت المناسب للمشاركة بالنهائي، الزلمة بدل ما يساعد توتنهام على تحقيق المجد الأوروبي كان وقتها نقطة ضعف بالفريق وقدم أداء سيء جدا. هلا بتتذكروا بالمقدمة لما قلت لكم إنه عدد الأهداف الكبير ما له أي معنى إذا ما جابت هي الأهداف ألقاب؟ نفس الشيء صار بهي السنة، إنه العالم كله رح يتذكر أوريجي يلي ما لعب غير 7 مباريات كل الموسم، ونجح انه يعمل الشيء يلي عم يعمله هاري كين من 10 سنوات، لانه اوريجي مثل ما بتعرفوا كان حاسم بدوري الابطال وسجل بالنهائي. طبعا اذا ما بتعرفوا اوريجي اسالوا مشجعين برشلونة عنه. العالم رح يضل يتذكر اسم هذا اللاعب للابد، بينما هاري كين للاسف وبنفس الشهر راح يلعب مع منتخب بلاده بدوري الامم الاوروبيه، وكمان قدم مستوى مخيب الامال وفشل بتسجيل ولو هدف واحد. وبالموسم يلي بعده موسم 2019-2020 هاري كين بيغيب عن 16 مباراه بسبب الاصابه. اما بالموسم يلي بعده رجع هاري كين يلي بنعرفه، لانه صار عنده تطور بالقدره على خلق الفرص تماما مثل قدرته على تسجيل الاهداف، لانه بهذا الموسم بيقدم 17 اسيست باجمالي 50 مساهمه خلال 49 مباراه، وقدر يربح الحذاء الذهبي الانجليزي الثالث بمسيرته. على الرغم من فشله بالتسجيل بنهائي كأس الرابطة، وبالصيف من نفس العام بيشارك مع انجلترا بيورو 2020 وسجل 4 أهداف ساهمت بشكل كتير كبير بوصول المنتخب للنهائي، وخاصة هدف الفوز اللي سجله بالوقت الإضافي مباراة نصف النهائي ضد الدنمارك. ولكن بالمباراة النهائية مرة أخرى بيفشل كين ولو بالقيام بتسديدة واحدة أو حتى القيام بخلق فرصة أو تقديم تمريرة حاسمة. طبعا بكأس العالم الأخيرة كلنا شفنا شو صار بهاري كين، فبعد تسجيله ل5 أهداف في 5 مباريات فشل بتسجيل ضربة جزاء مهمة جدا بمباراة ربع النهائي ضد فرنسا، بعد ما زت الطابة لفوق فوق كتير عند الجمهور. هاري كين وقتها ضيع ضربة الجزاء وضيع على انجلترا فرصة العودة بالمباراة والتأهل، بس طبعا أكبر شيء ضيعه ولسه قاعد عم يضيعه هو مسيرته، وكل هذا بسبب رفضه مغادرة توتنهام. يعني الزلمة صار عمره 30 سنة وهو واحد من أكثر المهاجمين المتكاملين بتاريخ كرة القدم، وإذا بنشيل هالاند بنشوف إنه هاري كين هو هداف الدوريات ال5 الكبرى بالموسم الحالي. يعني عن جد ما بعرف الزلمة شو السناطر لحتى يترك توتنهام. وأنا برأيي إنه هاري كين احتمال إنه يحقق لقب بحالة واحدة فقط، هي إنه يترك توتنهام بأقرب ميركاتو وينتقل لأي فريق آخر. طبعا أنا هذا رأيي بهاري كين وهي قصته، بدي أعرف أنتم شو رأيكم. هل رح يستطيع هاري كين يحقق لقب يوما ما مع توتنهام، أو رح يحقق لقب مع فريق غيره، أو الزلمة خلص رضي بالواقع تبعه ورح يضل بتوتنهام وما رح يحقق أي شيء؟ هي كانت قصتنا اليوم للملك الغير متوج الإنجليزي هاري كين.